مساء الخير يا أستاذ صفاء، إزيك؟ طبعا مصر تستخدم حاليا حقها المشروع في عدة محاور. المحور الأول هو مسألة الدفاع عن أمنها القومي، خاصة طبعا إن مسألة إصرار أثيوبيا على بناء سد النهضة كان فكرة خاطئة من البداية. مصر عرض عليها التشارك في بناء السد من خلال تنمية ومن خلال اتفاق قانوني ملزم للأطراف الثلاثة مصر والسودان وأثيوبيا، إضافة طبعا إلى المسألة الخاصة بالاشتراطات الفنية. وأثيوبيا رفضت وتعنتت من 2015 ومطالت حتى طبعا أضاعت على نفسها فرصة التشارك والتنمية. هذا من جانب. من جانب آخر ما يتعلق أيضا بحق مصر في التعاون مع الدول الأفريقية مثل الصومال مثل جيبوتي وتدشين اتفاقات، سواء اتفاقات سياسية أو اقتصادية أو عسكرية بين الدول، وهذا شيء مشروع. البند الثالث طبعا مسألة هامة جدا، وهي مسألة إن أثيوبيا عندما تتجرأ وتساعد قوة إرهابية أو كتلة إرهابية داخل دولة ذات سيادة مثل الصومال على أن يتم اجتزاء جزء من أرض الصومال أو من دولة الصومال لمنحها لأثيوبيا باعتبار أنها ميناء على البحر تطل عليه أثيوبيا، طبعا كله كلام يعني لا يرقى إلى مستوى العلاقات الدولية، يمكن يرقى إلى مستوى العصابات. لأن طبعا عندما تقوم جزء من الصومال باقتطاع أرض من الصومال وثم بعد ذلك تقوم دولة أخرى بالاعتراف بهذه الجماعة الإرهابية باعتبارها دولة مستقلة، أعتقد طبعا هذا لا يحدث في الدول المتقدمة ولا يحدث في أي دولة ذات سيادة. وبالتالي فطبعا أعتقد أن أثيوبيا تحاول يمكن القفز على القانون الدولي وأيضا القانون الدولي الإنساني، إضافة طبعا إلى انتهاكات صارخة في حق سيادة الدول وامتلاكها لأراضيها. وطبعا كل هذه الأمور أعتقد أنها عقدت الموقف الأثيوبي، حتى أن أثيوبيا الآن تتحدث بلهجة يمكن لهجة وكأنها هي التي تملك الصومال. هي تتحدث بأنها لن تصمت على ما يحدث وما إلى ذلك، يعني طبعا شيء غريب للغاية يعني. وبالتالي طبعا فأعتقد أن الإدارة المصرية لا تعبأ بمثل هذه التصريحات، لأن طبعا أثيوبيا فعلا بدأت في تغيير لهجتها إلى لهجة يمكن شبه مضطربة. وطبعا مسألة الاضطراب، واعتقد حتى يمكن ان اثيوبيا حاليا لا تقف على ارض صلبة نتيجة طبعا الدخول المصري ومساندة القوة الافريقية الموجودة حاليا في الصومال لحماية امن وسيادة واستقلال وحرية الدولة الصومالية على اراضيها. كل هذه الامور طبعا انا اعتقد ان اثيوبيا يمكن تحاول الاجتراء على قواعد القانون الدولي، لكن طبعا مصر كذلك الاتحاد الأفريقي كذلك الدول الأفريقية تحمي بعضها البعض كما يقال، وتحمي أمنها القومي سواء في منطقة القرن الأفريقي أو ما يتعلق منه بأمن القارة الأفريقية. شكرا جزيلا. دكتور محمد صادق إسماعيل، أستاذ العلوم السياسية ومدير المركز العربي للدراسات السياسية والاستراتيجية.